باش توصل ال bras تاع ال BEM 2024 في عامها وتتقسم على اثنين، اعرف باللي الضربة مش سهلة. سلام الشبيبه، عندنا ثلاث قضيات في قسنطينه فيما يخص السيارات. ايا بسم الله نروحوا نقضيهم كيف كيف. وبسم الله على الطريق السيار شرق غرب من العلمة حتى لقسنطينه. غير ما لحقنا الشبيبة تلاقينا بكنز ورحنا direct لل parc هذا. وش فيه؟ فيه ال Audi Q5 هذا. بالمناسبة مولا السيارة هذيك اليوم عندنا في العلمه، اي حاجة تخص سيارته دائما يفوت لنا للورشه. درنا effacement les défauts اللي كاينين، وكان عنده واحد المشكل indique مع la boîte لكن كان خفيف ورجلينا. والوجهه الثانية وين؟ بسم الله مع كنز بال A6 هذه رايحين نشوفوا السيارة، قال لنا عليها واحد صاحبنا حب يشريها. غير ما لحقنا بسم الله كما تشوفوا السيارة جولف 7 R-Line تاع la maison هذه 2019 كما تشوفوا فيها الشبيبة. الجولف 7 تاع la maison بالمناسبة auto ولا manuel راهي من احسن السيارات في ال marché تاعنا. اشرف قاعد غير ما ينيغوسي مع مولاها قبل حتى ما يشوف مع السيارة تال نظيفة الله يبارك. فيها raccord هنا. هنا غير ما قلت لهم طلعوا ال capot باش نسمع ال débrayable تاعها اذا مليح ولا لا لا، parce que ال débrayable و les injecteurs راهم مكلفين الشبيبة. عجبتنا السيارة وكل شيء وديكلارينا لصاحبنا. والوجهه الثالثة والاخيرة direct رحنا لل nouvelle ville الشبيبة. واش كاين؟ كاين ال BMW ال X2 هذه، قدر ربي انه صرا لها حادث كما تشوفوا. غير ما فتحت السيارة direct كوبات ال courant، عندها la suspension والروضه راهي تكسرت دارت كما شفتوها، ومن الداخل l'airbag كما تشوفوا فيه راهو خرج. وكاين هنا المشطه تاع l'accélérateur كما تشوفوا راهي risque كبير مع ال tapis، لازم الواحد يعدل ال position تاعها sinon راهي يتسبب في حوادث كبيرة. وهنا الشبيبة باش تشوفوا la protection تاع ال PPF كيف حمات السيارة، كما تشوفوا الضربة صرات و la tôle ما تخبشتش. هناك دخلت للسيارة باش ندير لها contact كل شيء غايب، يتسمى راهي بعد ال batterie راهي طايحة تاعها. المشكل الاخر اللي يصرى وش هو؟ كي السيارة détecter l'accident direct ال fusible راح تحبس هذه اللي راهي جاية مع ال cause تاع ال batterie. جبت هنا مغرفه برك وعوجتها باش نشنتيها ويفوت ال courant direct، لقيت حتى ال batterie 12 فولت ما كان والو وطايحه، ما كانش ال courant. جبنا direct البوستاره الشبيبة وبرونشيناها مع ال batterie 12 فولت تاعنا، وما ننساوش انه نشنتيو ال cause كما تشوفوا. غير ما درت contact من الداخل عاودت انديكات السيارة، سييت ننوضها والو. المشكل تاعها وين؟ ماهوش غير في ال fusible برك، الانديكات l'accident كاينه فيها واحد الموديل الداخل للشبيبه لازمت له programmation. قد ما سييت ننوضها والو، manuel ما حبتش، يتسمى لازم سكانير تاع ال BM باش نقدر نعطي autorisation تاع démarrage للسيارة هذه وتنوض. حكيت مع مولاها الشبيبة قلت له لازم نطلعوها في ال dépannage وتجينا للورشه لانه عندنا l'outillage كامل. جابها للورشه الشبيبة وبدلنا لها la suspension اللي كانت خاسرة كامل وبروغراميناها وعطينا autorisation démarrage لل modèle اللي حكينا عليه. وكما تشوفوا السيارة خرجناها من الورشة وغسلناها في lavage. بصح نحكيوها بيناتنا ال X2 صح جاية صغيرة وشابه. هنا لازم يديها لل tôlier باش يكمل يرجلي لها la tôle تاعها. ال témoin اللي بقاو في الطابلو لازم يتريقلا ال pare-chocs تاعها و c'est bon، لانه اللي بقاو تاعين lane assist. وحكيت لكم انه الضرب ولا خشين صح في ال BM. هاي لكم ال série 5 هذه الشبيبة في الورشة، هذه كان يمشي وكي دارت بيه شوفوا واش اضطرت. قلت ال bras هذه وزيد معاها ال bras de force اللي جاية من الفوق. هذه صح قدر ربي انه السيارة صارت لها accident، بصح هذه ما ديتكتاتش ال panne في les modèles تاعها وما خرجوش les airbags. هذه غير ما نديروا لها échange و équilibrage وراهي ترجع تتمشى في الطريق.